بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين. يا رب لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، أنت رب الطيبين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم اجعلنا ممن صام هذا الشهر فغفرت له. ربي ارحم والدي كما ربياني صغيرا. ربي إنا استودعناك غزة وأهلها، اللهم كن معهم، اللهم كن لهم نعم المولى ونعم النصير. سوق المواشي البيض يوم الخميس 28 مارس 2024. راح نجيب لكم اسعار الخروف الان مباشرة من السوق. السوق شوف شوية خاوية ماشي عامر، لانه كما تعود الموالين ما يدخلوش بزاف في رمضان ويكون السوق ناقص فيه. صح نجي هذا الخروف. السلام عليكم، شحال الخروف هذا يرحم الوالدين؟ 76. الله يبارك. والبيع وين ان شاء الله؟ مش بعيد. هاد الخرفان راه في 76 والبيع مش بعيد. 76 والبيع مش بعيد. هذا راه يقول لي خلي الدراهم وروح بعدنا، والله ما نقول انا اللهم اني صائم. راك مخلي الدراهم. خلي علامة كاع. هذه ما كيسمعها. 76 خلي. 70 انا تبيع لنا في قط 76. يا ما لحقناش. هذا قسموه وبيع. هذو كان يجيبوا 12 مليون مليح. هذا 12 هذا وين ما تدخل السوق تفاتن معاه. هذا وين ما تدخل السوق تفاتن معاه. الله يجيب لها الخير، الله يجيب لها الربح. هذيك بعد يحسن العام. واش الخرفان هذا؟ السلام عليكم. لا خليه يقول، خليه ما يقولوش انا مش موالف بالصوت ولا هموني موالف. قول لنا شحال هذا الله يرحم الوالدين. هذا زين الصحة. هاد الخرفان راهم في 59. الله يبارك لك ان شاء الله. رقاصة خيار الناس الحميدي نيشان 59. الله يبارك. والبيع وين ان شاء الله؟ فوق 6 ان شاء الله. راه يقول البيع فوق 6 ملايين. 59 والبيع فوق 6 ملايين. لا كبش رومانيا لا والو، والله مازال الخروف طالع في السومه، وكاين السومه وكاين الشراي. ما كان اصلا حنا هذا خروف تاع رومانيا والله مازال ما شفناه لا في البيض لا اكلا ولا خروفا يمشي فوق الارض. وهذو شحال هذو؟ الله يبارك. هذو خير من هذو. هذو شحال؟ هذو 63. هذو 63. الله يبارك. 63. وهذو 51. 59. 59. هاي النوعية تاع 59 رقيق ناقص عليه. وها شحال هذو قلنا؟ 63. الله يبارك لك ان شاء الله سي حميد. صح هذه الاسعار. السلام عليكم. فاش الخروف الرخله هذه فاش؟ هذه له 51. الله يبارك. زينة زين خروف. الله يعاونك ان شاء الله. 51 هذه الخروفه ما شاء الله. ان شاء الله. الصحة زيدني هذا الكبش. السلام عليكم. صباح الخير ورمضان مبارك ان شاء الله. لاباس كاع. فاش الكبش؟ صافي 76 ونص. 76 ونص. هذا الحولي والبيع شحال؟ ها البيع مولاه راه واقف من هنا. 76 ونص. الله يبارك. هذا الحولي راه في 76 ونص. 76 ونص. ومولا راه يقول راه وين من هي راني جاي عنده. 76 ونص. الخيال تاعي راه تجيكم، راك تشوفوا مليح وقيل. شحال البيع تاعهم؟ وين راهم دايرين السومه تاعهم ان شاء الله البيع؟ مازال ما قلناش للبيع، مازال. خليهم رقم التليفون، سلعه زينة والناس يحوسوا عليها. شحال ال numéro؟ ما numéro راه عند السيد اللي صاحبي ذاك. وين راه؟ الازرق ذاك. هذا خلينا رقم التليفون، قال لك عطيني numéro التليفون تاعك. خاطي. قلنا numéro التليفون تاع الخرفان شحال؟ ما مش عارف واش سامسونج. سامسونج قال لك 76. 76 50 ولا ما خلاش ال numéro. ما تخليش ال numéro؟ معليش ما بغاوش يخلوا ال numéro حقهم، معليش يا خويا. الخروف داخل السومه مازال كاينه والسوق مازال طالع. شحال جوج الخرفان شحال؟ الله يبارك. جوج خرفان درهم 42 ونص، خرفان صغار. الله يبارك لك ان شاء الله. هذه مش مليحة هذه. السلام عليكم. شحال من خرفان؟ تباعوا. شحال تباعوا؟ 7. الله يبارك. 7 ملايين. الله يبارك اسيدي. تما اللي شرا ما عندهاش وين يزيد يرصح، صاي هذا حدهم. ما يطلب ربي ثاني هو. ياك هادو تباعوا ب 7 ملايين. يا دي انا من عندي ما عندك وين تلصق يا ولد عمي اللي يشري. هادو 7 ملايين لكم الحكم. السلام عليكم سيدي، كي راكم دايرين؟ رمضان مبارك ان شاء الله. ويتقبل ولا منا. لاباس؟ نعم الحمد الله لله. يتقبلنا منكم. امين يا شحال رب. خروف؟ 65. الله يبارك. والبيع وين؟ هالبيع رانا فيه ان شاء الله. تقريبا راك بايع. ساعة اللي يسحق سلعه كيما هذيك، تنجم تخلينا رقم الهاتف؟ قضي لهم الهاتف. توكل على الله. قوتو ودي انت كيف هذاك الاخر. مولاهم. صح، انت تدبر، انت تخدم، انت تبان قابض عليك. الهاتف تاع هذا. وين لا دير العلامة الحمراء؟ باين ما يبيع ليناش هذا. صح، قلت لي تباع شحال راه؟ 6 65. 65، الله يبارك. رقاصه ياك، خيار الناس. تحية لكل ولاد زياد من الحدود الى الحدود. شو كيف هذا؟ شو الخريب هذا؟ صح، رانا في الحاج. شحال هذا؟ شحال تباع هذا المال؟ شحال؟ 79. الله يبارك، هذا المال تباع 79 عند الحاج وراه فرحان. ولا عند الحاج قادة حبات. الحاج قادة حباد، راك فرحان. ورانا فرحين بهم ان شاء الله ونربحوا بهم. ان شاء الله راك داير تعاود فيهم. ان شاء الله بحول الله. شريتهم 79. ب 79، 8 اقل 100. كي داير السوق اليوم؟ السوق غالي، السوق غالي، السوق غالي. السوق هو راه غالي. ما هوتش. لا حوش والو، ما حوش. باش رومانيا؟ لا. باش تاع رومانيا؟ لا، ما درت والو، رومانيا ما درت والو، قلبنا عليها، قلبنا عليها رومانيا، الله يحفظك. ان شاء الله. قال لك الحاج قلبنا رومانيا، قلبنا على رومانيا. ها 79 اللي شراه من الحاج. ها الله يبارك له، 79، 79. الحاج باش لا حبيبنا خويا، واش راك؟ باش سبعة، واش تاع السن تاعهم؟ ثنيان 87. وذاك اللي من هي واللي من هي شحال؟ واش هذا؟ سداس هذا باين. ثنيان 87 وهذا 12 ياك؟ شحال قلت لي؟ 12، 12 مليون. الله يبارك يا سيدي. ها ارواح تشوف عندي، عندك رقم التليفون عندك؟ واه شوف صح. راني كاع مسكت دابا انايا. لا لا، نشوف البلايصه. صح، هذا الكباش باش راه؟ في 74 و50. 74 و50. 50. والبيع وين ان شاء الله؟ البيع قلنا لهم 56، 76. شحال باش مداوي من الجرب؟ انا مداويهم لا جدري لا القوب، واه مداوين هما. داو بزاف الحازق الحارق. مداوينهم لي فوماك، زيت حارق. والو. كريس، والو. واش السبب؟ والله ما نعرف. هذه يعدي لك كيما يعدي، واه على بالي. وذي كاع الناس راه عندها هذه الزواج كيما هكا. واه كاع. كاع الناس. ماشي غير في البيض. وين مش كاع في البيض. ثانية بزاني واحد مصغالي. واه صحيح، شحال من واحد راه يقول لي. واه. واه. صح، خلي رقم التليفون اللي يسحب. 06 74 84 52 57، الرقاصة. صح، انا مازال في سوق المواشي البيض. ما مسنا الصلاة على النبي. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم تقبل منا صيام وقيام شهر رمضان. وما تنسوناش اخواننا في غزة بالدعاء، اللهم تولاهم يا رب العالمين. هشام خلفان هادو الحاج، خلفان هادو راهم في 57. الله يبارك. بيع شحال؟ بيع ب6، 57 والبيع ب6. يحوس المعاوديه هادو، اللي يحوس يعاود. صحة، سلعة الخشينة ما راهش داخلة بزاف للسوق. نشوف لك هاد واش عامل كباش. الله يبارك. شنو السن تاعهم؟ ثنيان. هذا ب 85 ثنيان، 85 ثنيان. 85 ثنيان. بيع شحال؟ بيع شحال؟ البيع رانا نقولوا 9 ملايين. 9 ملايين. واه، ولا يشدوا شوية من السوق راه مليح. السومه طالعه. السومه راه مليحة. فاخر في رومانيا كاش ما نقص السومه؟ ما عنده ما يقضي معنا. والو. وما يقضيش. والو. ما يقضيش. صح، خلي رقم التليفون. 07 72 65 65 48. صح، اني في السوق راني نشوف لكم الاسعار ونجيب لكم الخروف الرقيق. واش المال هذا فاش؟ واش المال هذا؟ العلم لله حبيبي. 7 ملايين. الله يبارك لك ان شاء الله. راه في 7 ملايين هذا، 7 ملايين، 7 ملايين. مازال الخروف 7 ملايين، معناها ماشي تاع حولي، راه في 7 ملايين. دير حسابك من العيد شحال انا والله تسال درك اللي راه يشري يعاود شحال يصرف عليه ويوصل على العيد شحال يكون السعر تاعه. السؤال يبقى مطروح. السوق راه غالية، وحتى هكا رانا نهضروا مرات، نهضروا على واقعنا المر، اننا نجيبوا خرفان رومانيا ما يدير والو خرفان رومانيا مع هذا الغلاء، لان الحقيقة الثروة راها مغبونه، الثروة راها تقريبا رايحة هي كاينه ثروه، ولكن ما راهش كاينه طريقه علمية من اجل الحفاظ عليها والاهتمام بها ودعمها. مشاكلها كبيرة بزاف، موالين تشكو بزاف، والحلول راه حتى الان في الواقع حتى الحلول في الميدان راها ما كانش، غائبة للاسف الشديد الحلول. سقسي. السلام عليكم، فاش راه هذه راها في وين؟ خروفها؟ ديك نباعت. شحال تباعت؟ 48. الله يبارك. هذه خروفها ياك؟ خروفها زينة تباعت 48. هذه خروفها تاع ولاد جلال هذه؟ لا تاع بلاد. تاع بلاد 8. ربي يا عمي. واش منطقة هذه؟ مقطع. الله يبارك، منطقة 48. عندكم من هذه السلعة عندكم شوية؟ شوي شوي. كاين. نهارات. يتصل. ها قليله ضروك. السلام عليكم الحاج، كي صبحت؟ الله يبارك لك ان شاء الله سي الحاج. امين. محرة ياك ولاد الكرارمه؟ ايه. الله يبارك. واش الخروف؟ الزين تاع الكرارمه الزينين. شحال؟ 83. الله يبارك. عندنا منطقة المحرة، الكاف الأحمر، القاص والرقاصة، تيسمونين معروفين تربية الخروف الصح صحيح والسلعة الزينة. سلعه زينة. 83 ياك؟ 73 73. 73. 73 راه السوق شوية اليوم. ياك؟ بصح ناقص شوية. نبيع شحال هادو؟ ياه. نبيع شحال؟ لا راني بعتهم بهذا السومه. 73. 73. سلعة زينة، بيعة روحها السلعة. عندك منها الحاج كيما هاك؟ عندي. خلينا رقم التليفون. ان شاء الله. قولي تو شحال نمر؟ 06 64 36 53 70. يا حسن الحاج، سي عربية. الله يبارك الحاج، الله يبارك لك سي الحاج ان شاء الله. صح. الله يبارك، سلعة زينة بيعها روحها، وخليت لكم رقمها انسان. هذه الخيمة تاع فان، خيمة زينة الكرارمة، كاع الناس يشري عليهم، يشري عليهم دائما رابح معاهم. شحال الكباش؟ شحال حاج؟ شحال؟ هذا كباش خشان، هذا كباش خشان راهم في 85 ما باعش. الله يبارك. 85. هذا هو خرفان مهرسين ولا ثنيان مهرسين؟ واش؟ لا مش مهرسين. لا خرفان 85. ويبيع شحال؟ بيعنا بايرين، ما قعد لا بيع لا حاجة، سيء نبغى نخرجوهم. صاي ما تبيعش. ما كاش لا شاري. خلينا من رقم التليفون اللي يشوفك بالك يشري عليك. 06 63 73 26 94. الله يبارك. الحاج راهم طايره لا مزعفان، راه مقلق الحاج، قال لك ما باع ما سوى ما بعناش. اي باع عاونوا خوكم اشروا عليه. خليت لكم رقم الهاتف تاعه. الله يبارك ان شاء الله. شحال ربحوا هادو؟ شحال؟ شحال؟ 73 78. الله يبارك. عندها دراهم، اعطينا شوية دراهم. 78 ربحوا هادو. 78 ياك؟ 78. الله يبارك. باعوا 78. 78 خارجين راه يسوقوا فيهم، خرجينهم من السوق 8.